ما مش يلعبوا بالنار، هما عارفين وين لاحقين وما عارفين كيفاش تسير la CAF، étant donné que la CAF راقده. مختطفه، نعم. donc هذه وحده. ثانيا، انت تتكلم la finale نهار الحد، من بعد la finale TAS راح يديسيدي بلي يسمى عندها الحق، ما يتعاود لا الماتش لا والو. ما كاش منها هذه، ما كاش منها. ولو قال لك احنا ماناش مع عباد. ما قلتش عاود، قلت القانون يطبق. ايه، القانون يطبق. واش دير به القانون؟ واش يطبق القانون؟ إيه، واش راح يقول لي؟ نعاود الماتش؟ ça c'est du cinéma ça. imagine تا finale Champions League غدوه، الريال مع دورتموند. دورتموند، ممكن نقولوا صرا حاجة في الماتش هكذايا وديبوزاو الاخر في ال TAS تاعهم، من بعد la finale تتلعب، تديها ريال او دورتموند، من بعد تقول لهم لا لا، الماتش يتعاود. jamais تصرا، jamais.